كيكة الجزر أو كاروت كيك كتعتبر من بين أنواع الكيك المشهورة في المطابخ العالمية. كاينين بزاف ديال لي فيرسيون خارجين. اليوم أنا جبت لكم واحد الوصفة اللي ممكن تعتبروها المرجع الرئيسي لإعداد هاد الكيكة الجزر اللي كتمتاز بواحد الرطوبة ما كتماثلها أي رطوبة واحدة أخرى فيما يخص أنواع الكيك اللي ممكن نحضروهم. المقادير اللي غنحتاجوها تكون كالتالي: غنحتاجو تقريبا 180 غرام من القرقاع، غنستخدمو هنايا 6 ديال البيضات حجم متوسط. المقادير اللي كتشوفها هي مقادير ديال اعداد 2 ديال لي كيك. هنا عندنا 200 غرام من الدقيق الخاص بالحلويات او الدقيق متعدد الاستخدامات، غتكون معاه 100 غرام ما يعادل كأس عنبة من السكر حبيبات الابيض. غنستخدموا معاه 100 غرام من السكر البني الفاتح و100 غرام من السكر البني الغامق. الا ما كانوش عندكم ممكن تستخدموا غير السكر البني ولا تستخدموا غير السكر عادي حبيبات. انا غنستخدم 80 غرام من بودره اللوز، ممكن تستغناو عليها، ونفس الكميه اللي هي 80 غرام تضيفوها للدقيق. يعني الدقيق غتستخدموا 280 غرام في الحالات اللي ما استخدمتوش فيه البودرة اللوز. هنا غنستخدم الزيت 300 غرام من الزيت، غيكون معها ملعقة مائدة كبيرة من مستحضر الفانيلا أو النكهة الطبيعية للفانيلا. غنستخدم معها واحد 80 غرام من الزبيب اللي غنكون نقعته في الماء، حيت ما بغيتش انني من نضيفو على الكيك يمتص ليا داك الرطوبه ديال الكيك، حيت الا ما كنتش نقعته مسبقا واحد 15 دقيقه غيكون مشكل في الكيك من ناحيه الرطوبه ديالها. هادو هما التوابل اللي غنستخدمها. غادي تكون معاهم 7 غرام من البيكنج صودا بيكربونات الصودا ديال الطبخ. والتوابل غتكون على الشكل التالي: غنستخدم ملعقه شاي من القرفه، وغنستخدم نصف ملعقة شاي من الباديانة والقعقلة اللي قمت بالطحن ديالهم مسبقا، نصف ملعقة شاي من الزرجبيل البني الفاتح، وغنستخدم ربع ملعقة شاي من جوز طيب اللي هي الجوزة اللي غنكون حكيتها مسبقا. هنايا اول شيء غنقوم بالاعداد ديالو هو غناخذ القرقاع غندخلو للفران باش يتحمص. غنديرو فوق ورق ديال الطهي في صينيه معده للطهي، وغندخلو تقريبا واحد المده ديال 10 دقائق. من بعد غنقلبو على الوجه ونحضي بانني ما نكثرش في التحميص ديالو. غنشدو وغنقردو من بعد. وهنايا الجزر ممكن تستخدموا مبشره يدويه. انا استخدمت فود بروسيسور، هو اسهل وكتربحوا به الوقت من انكم تستخدموا مبشره يدويه. هنايا غندوز الخلط المكونات الجافه والنخل ديالها. هنايا غنخل الدقيق اللي غنستخدمو. ملي غنخلو غنضيف عليه العناصر الاخرى يعني جميع المكونات الجافه. هي طريقه الاعداد ديال الكيك هي طريقه سهله بزاف، ما عندناش فيها بزاف ديال لي تكنيك. انتما غتلاحظوا من غير الكريمه اللي غنصايبها في الاخير وغنغطي بها داك الكيك اللي غنقدموه في الاخر. هنايا كنضيف جميع التوابل. غنضيف حتى نسيت ما قلتش لكم واحد الرشه ديال الملح، يعني عندي تقريبا واحد 2 غرام ديال الملح ديال البحر، الملح اللي كتكون رقيقه. هنا غنقوم باضافه انواع السكر ب3. وما الوصفه كتحتوي على نوعين من انواع السكر ضروري، وهاد الانواع ديال السكر اللي كنستخدموها هي انواع اللي هي كتعطي داك اللون البني وديك لا كاراميليزاسيون اللي كتكون عند الكيك المشهوره من غير داك الرطوبه اللي كيضيفها ليها الجزر. هنايا كنخلط هاد العناصر كامله الجافه حتى تمازج ما بيناتها، وكنخلي هاد البول على جنب. كناخذ بول اللي هي كبر وغنهرس فيها 6 البيضات، وغنضيف عليهم ملعقه مائده من مستحضر الفانيلا. وهنايا غنضيف الزيت ما بين 250 غرام ل 300 غرام على حسب الامتصاص ديال الدقيق. غنضيفو على شكل خيط، يعني بالتدريج حتى هذاك الخليط ديالي يدخل فيه ديال البيض ودخل فيه داك الزيت. وهنا غنضيف المكونات الجافه في دقه واحده. داكشي علاش قلت لكم ان هذا الصنع ديال الكيك ما كيحتاجش تقنيات عاليه في التحضير، يعني بين ابسط الانواع ديال الكيك في التحضير هو الكيك ديال الجزر، رغم ان المكونات اللي فيه كتكون مكونات اللي هي كثيره. هنا كتشوفوا الخليط كيفاش ولا عندي. غناخذ داك الزبيب اللي نقعته في الماء لمده ديال 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، كنحيد منه الماء
وكنضيفوا. هاد الخطوه ضروريه، الا ضفناه هو جاف غيمتص لينا كما قلت داك السوائل اللي كاينه في الكيك، والكيك ما غاديش تخرج عندنا رطبه كما قلت. غنضيف الرقاع اللي حمرته مسبقا وقطعته، ونضيف الجزر كاين في بعض الوصفات لانه كيطيحوا في المقله، كاين اللي كيبشروا بطريقه اللي كتكون اكثر نعومه من هذه. الوصفات كتختلف، وكنعتقد بان هذه هي الطريقه الاحسن الاعداد ديال الكيك ديال الجزر. هنايا باش الكيك يكون متساوي انا خديت ميزان ديال المطبخ، وخديت خديت الاناء ديال الطهي ديال الكيك اللي القطر ديالو 20 سنتيمتر اللي دهنته بالقليل من الزيت، ودرت في القاع ديالو درت الورق ديال الطبخ باش نتفادى التصاق ديال الكيك. هنا من بعد ما درتهم غندخلهم للفران واحد المده ديال 35 دقيقه على درجه حراره 175. لإعداد الكريمة اللي غنزين بها الكيك غنحتاج 140 غرام من الزبدة اللينة بحرارة الغرفة، وحتى الجبن اللي غنستخدمو الجبن الكريمي 220 غرام غيكون بحرارة الغرفة. غنضيف عليهم 40 غرام من القشدة السائلة المعدة للحلويات، وغتكون مرافقة لواحد 55 غرام من السكر الثقيل. وغنستخدم ايضا القشور ديال الحامضه مبشوره. هنا اول عمليه غنقوم بها هي غنضيف السكر الثقيل، غنضيفه على الجبن الكريمي وغنكريميه. هذه احسن من انني هاد العمليه نقوم بالاضافه ديال السكر على الزبده ونكريمي الزبده. هنا كنديروا العكس، كنكريميو الجبن مع السكر الثقيل، عاده كنقوم باضافه الزبده. هنا ينتبهوا ان جميع هاد المكونات خاصها تكون خرجت من الثلاجه 3 سوايع قبل، ولا تكون بحراره الغرفه ضروري باش هذيك الزبده ما تحببش تولي عندكم واحد الكريمه اللي القوام ديالها يكون فلافي ويكون لين، والقوام ديالها كما كيكون كنقولوا سلكي. هاد القوام الحريري نحصلوا ليه عن طريق اضافه هاد 40 غرام ديال القشده السائله. اخر شيء كنقوم بالاضافه ديالو هو القشور ديال الليمونه واحده مبشوره. كما كتلاحظوا هو القوام الحريري اللي كنحصل عليه ديال هاد الكريمه اللي قمت بالاعداد ديالها. وهنايا من بعد ما خرجت الكيك من الفرن، اول شيء كنقوم به هو انا كنضرب داك الطاسات ديال الطهي ديال الكيك مع الارض باش كنحيد منهم داك البخار، باش كيعاوني انهم ما ينزلوش ليا من بعد ما نديموليهم من الليمول ديالهم. انا كنوضعهم فوق الواح ديال التبريد، كنزيل عليهم الليمول ديال الكيك، وغنحيد عليهم ورق ديال الطهي، وغنخليهم يبردوا هما مقلوبين على الوجه ديالهم. هنا كما كتلاحظوا راه ممكن تاكلوا هذا الكيك بدون ما تقوموا باضافه اي قشده، غير الوصفه الاصليه ديال اعداد كيكه الجزر كتكون مع الكريمه، كريمه الزبده والجبن. هنا نديرهم يرتاحوا يبردوا. انا باش نكون واضحه معكم بصراحه انا خليتهم ليله كامله. كيعجبني في هاد الانواع ديال الكيك انني نغلفهم بالورق البلاستيكي المعد للغذاء ونخليهم في الثلاجه ليله كامله يرتاحوا. هذيك النكهات كامله عاده كتخرج وكتمازج فيما بيناتها. هنا غناخذ سكين ديال تقطيع ديال الخبز اللي يكون طويل، وغنحاول انني نقطع داك الفوق اللي هو بومبي، غنحيدو ولكن ما غاديش نلوحو من بعد، وغتشوفوا كيفاش ممكن انني ما نستغناش عليه نستخدمه في اعداد كيكه الجزر اللي هما فرديين. هنا كناخذ قمع، قمع اللي هو ديال 1 سنتيم دائري، وكنستخدم جيب حلواني، وكندير فيه الكريمه وكنخرجهم بهذا الشكل على شكل كرات. الطريقه ديال التزيين كما قلت في الفيديو اللي سبق وفيديوهات وحدين اخرين، الطريقه ديال التزيين شيء اللي هو كرجع لكم، ممكن تزينوا باي طريقه حبيتوا نتوما. انا هذه الطريقه اللي كنزين بها كيكه الجزر ملي كنقوم بالاعداد ديالها. هنايا استخدمت الوجه ديال الكيكه هو اللي حطيته، والظهر ديالي اللي هو كيكون متساوي هو اللي غنخليه على الفوق. هنا كما كتلاحظوا الشيء اللي غنديرو دابا هو خديت قمع واحد اخر. انا ممكن تستخدموا قمع ديال النجمه، قمع ديال الورود، ديال ستارز، اي اقماع ممكن تستخدموها على حسب. ممكن ما تستخدموا حتى شي قمع، غير ايطاليو في بزاف ديال الوصفات غير كي ايطاليو الكريمه ديال الزبده فوق الكيك.
هنايا كنقوم بالتزيين ديالها. وكما كتلاحظوا القوام ديال هاد القشده ما كنظنش انه شي وصفه كاينه اللي ممكن تعطيكم هاد القوام اللي هو محتاجينش اننا نحطوه في الثلاجه باش يولي عندها هاد القوام. وحتى كميه السكر اللي انا استخدمتها كانت كميه سكر قليله بالمقارنه مع كميه السكر اللي كتستخدم في اعداد هاد الكيك. هنايا خديت واحد جوج ديال الاقماع اللي القطر ديالهم هو 1 ملم و 2 ملم. وهنا لونتهم بملونات غذائيه البرتقالي والاخضر باش نرسم فوق الوجه ديال الكيك واحد الجزرات صغيره. من بعد نتوما غتشوفوهم في الطريقه ولا التقديم النهائي. هاد طريقه التزيين هي كتبقى اختياريه، ممكن كاع تشدوا غير سباتول وتاخذوا ديك القشده اللي حنايا قمنا بالاعداد ديالها الكريمه ديال الزبده وتايطاليوها. انا خديت واحد سباتول اللي هي عندي كبيره معده باش كنهز لي كيك. الا ما كانش عندكم ممكن تستخدموا غير جوج ديال لي سباتول تكروازيهم وتهزوا بهم القشده، تهزوا بهم الكيكه وتقدموها. هنا كما كتلاحظوا راه حتى الجوانب سديتهم بالكريمه اللي كانت شاطت ليا، ما بغيتش نقوم بالتضييع ديالها. وكنعتقد بان هذا الكيك من بين اسهل انواع ديال الكيك اللي ممكن تحضروهم في المناسبات. انا كنعتبرها كيكه راقيه، ماشي اي نوع ديال الكيك كنصيبو بنفس هذه الطريقه. انتم ما كتلاحظوا التزيين ديالها من الفوق، داك الجزرات اللي هما الفون غابيل كيذكرونا بان هذه راه كيكه ديال الجزر، حيت اللي كيشوفها اول مره ممكن ما يصحبش ليه بانها كيكه اللي الاساس فيها هو ديك النكهات ديال التوابل والجزر. هنايا ضروري ما يمكنش نساليو الفيديو ديما بلا ما نوريكم كيفاش كاين الداخل ديالها كقطعه، ما يكفيش انكم تشوفوها غير مزينه من برا. شفتوا الداخل ديالها كيفاش داير ديك القرمشه ديال الفواكه الجافه اللي حنايا استخدمناها، زائد ديك لا كاراميليزاسيون ديال انواع السكر. هادشي كامل زائد التوابل اللي حنايا استخدمناها كيعطيوها واحد الطعم اللي هو ما كايناش على ما اعتقد انه شي كيكه اللي ممكن تحتوي على هاد الانواع ديال التوابل اللي عندهم هاد النكهات اللي هي مختلفه. ولكن في الاخر كلشي كيتمازج ما بيناتو باش يعطينا واحد النوع ديال الانواع ديال الكيك اللي هما من اجمل ومن ارطب لي كيك اللي ممكن تاكلوهم في حياتكم. هادو هما اللي قلت لكم قبيله، هادوك هما اوجه ديال لي كيك اللي حنا كنا حيدناهم باش نقادوا لي كيك الطبقات ديال لي كيك. انا استخدمتهم ما لحتهمش، استخدمتهم ممكن تاكلوهم هكذاك زعما بدون اي اضافه. انا هنا قطعتهم بقطعه ديال لي كوكيز الكبيره واستخدمت فيهم الكريمه ما بين كل طبقه وطبقه، كانوا كيحتويو على 3 ديال الطبقات. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاستحسان ديالكم والاعجاب. اللي كيشاهدني لاول مره كانت معكم مريم، يشترك في القناه ويفعل زر ديال الجرس باش يوصلوا كل جديد. وانا نقول لكم نشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.